فراقبوا الله في الميثاق الذي أخذه عليكم فاعبدوه ولا تشركوا به شيئا. فالشرك بالله هو أعظم الذنوب والموبقات، ومن أكثر ما يهلك الحرث والنبات ويمحق الخير والبركات. واحذروا من المعاصي والمحرمات، فإنها سبب لزوال النعم وحلول البلايا والنقم. وإياكم ومحقرات الذنوب والاستهانة بنظر علام الغيوب. فعن أنس رضي الله عنه قال: إنكم لتعملون أعمالا هي أدق في أعينكم من الشعر، إن كنا لنعدها على عهد النبي صلى الله عليه وسلم من الموبقات.